بالقرآن ايش قد شايفين ملطلطين وملطعين وزواحف، بس مثل هذا الملطلط والزاحف ماكو، ماكو هيك يا اخي، ماكو هيك. انا اقول لك زنبور، زنبور، يمكن زنبور، ماكو هيك. لا عم، مو كنغر، قريت لك، بس فهمني فهمني، انت شنو؟ انت خرب وجهك، شنو انت؟ بس فهمني لك شنو انت؟ بس شنو انت؟ بس فهمني، من الله خالقك. لا لا تحكي، بس بعد، بس بعد، بس حاجك، بس حاجك، شنو انت؟ بس فهمني. بوسه بوسه، انا بشر زي حالي حالك. ما وجهك، لك انت شنو؟ انت وين خالقينك؟ لك مو زاحف، لا هو زاحف، لا هو زاحف، لا هو طرقعة الله. بس شنو انت؟ بس اريد افتهم، بس بعد. ملاك. على قولة انا استبرق مو ملاك. كيف؟